السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ صافا ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بصحة جيدة يا رب، تكونوا راح لكم شويه ستريس على بالي كون كملاتي نغسل ونقي الحيوط وكلش. هذا جاي سيدنا رمضان ان شاء الله يجينا بالخير ولهنا ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب، ويجي علينا ان شاء الله بالخير والعافيه، وان شاء الله يرفد علينا ربي هذا الوباء هذا، ويفتحوا لنا الجوامع ان شاء الله، وتفتح مكه المكرمه ان شاء الله، وربي يفتح كامل ابواب الخير على الناس كامل كافة اجمعين يا رب. يعني كاين بزاف ناس ماهمش يخدموا، كاين انا وحده حبست خدمه مانيش خدامه، راكو على بالكم، يعني ما نخدموش، قعدوا في الدار، انا قاعده في الدار. مي واش ندير اليوم؟ انا ولا غير عندي شهر راني دايره حجر صحي، اليوم جيتي اوبليجي خرجت راني في بومرداس هاي لافيل، قلت علاش لا نبارطاجي معكم لا فيديو هكذا تشوفوا بومرداس. كاين بزاف بالك اللي ما جاهاش، كاين اللي ما تعرفهاش، كاين اللي عفوا كاين اللي موالفي جهه، كاين بنات جامعيات بالك يقراو هنا. فوالا هاي ليكم بومرداس كيفاش راهي، هاي ليكم بومرداس كيفاش راهي تشوفوها. يعني هي ولاية على كل حال ماشي كبيره بزاف، بصح يعني معروفه بفوند ماغ بومرداس، فيها بزاف دوائر، فيها دوائر تاعها بزاف. مي كيما نقولوا حنا لا فيل تاعها ولا يعني ولايه من ولايات كيما كامل ولايات. هانا هايليك هنا رانا في جيست في لويسو، حي 800 مسكن. هذا الطريق هذه منا اللي تهبطنا ليسي فرانس فانون، واللي تدينا تاني لجاردان النصر، يعني راهو معروف بزاف في بومرداس حديقة النصر. هنا رانا جزنا لي بومبي، رانا هابطين كيما جاردان النصر. شوفوا كيفاش راه هذا، لو كان تجو تشوفوه في الصيف كيفاش عبالكم مكاش، يعني كي طاح البرا ما تلقاوهاش، ديما معمر حتى وليداو يضحك. ولا حديقة النصر هذه ولا يعني هي مليحة، الواحد يروح يقعد فيها شوية، واحد يروح يقعد يركض شويه وكلش، الاولاد يلعبوا، ويعني بعيده شويه كيما نقولوا حنايا على الهالات، ولا غير هايله يعني طيبي وتروحي تدي تعشاي وراكي قاعده مع وليداتك ما يلعبوا قدامك، تنحي ضيقه الخاطر وتشمي ريحه البحر والنسمه نقيه هذيك نقيقيه، والله غير يودي فيك الروح. يعني بومرداس راهي فرعه، انا سما باغي بيزار باسكو دابيتود هاد الطريق من هادي سورتو من الهبطه تاع الفروندمار الجنينه تاع النصر هاديه وكلش تكون بزاف معمرة، باسكو الناس تجي ليها كامل، اللي يجي لبومرداس يعني لازم يجوز هذا الطريق، لازم يهبط من رانا هابطين الهبطة تاع حديقة النصر هذه كامل حتى لتحت نهبطوها. عفوا لكل بحر كيفاش راهو شباب، انا ولا غير يعجبني البحر، يعني نتكلم فيه بزاف ونحبوه بزاف. يعني هايك شكون راهم يعرفوا هنايا، كنت عارفوا بومرداس كامل فيها ماشي ما فيهاش، مي ماهيش كيما عوايدها. ديجا هامليك هادوك اللي يبيعوا لاتاي ما كاش، هادوك اللي يبيعوا لنا تشيواوا ما كانش، هامليك ابي تاني الناس تاني ما خرجتش، يعني كان اللي راهم مطبقين صح الحجر الصحي بارابور كي نشوفوا بومرداس راهم مطبقين يعني، ولا غير سافا يعني بارابور اوتر بلاص ولا غير بومرداس سافا، يعني جست هذا الطريق منا وجست طريق واحده اخرى ولا غير معمره، يعني بارابور بومرداس يعني ولا غير داروا حجر صحي فريمون صح. انا وحده منهم ميت عندي شهر راني في الدار، صاي الولاد مساكن ولا غير ضاق خاطرهم، احنا تاني واليوم جيتي دون اوبليغاسيون نخرج.
فوالا حبيت نقول لكم، حبيت نختمها لكم انا بالبحر توجور، نحب البحر. نقول لكم تهلاو في روحكم، تستغفروا، وما تنسونيش بالدعم والاشتراك للقناه. ان شاء الله ربي يعطيكم الخير ويعطيكم الهنا ان شاء الله، وتكونوا بخير وكامل، يحفظكم يحفظ وليداتكم وازواجكم وولادكم، وبقاو على خير. الفيديو لاحق.